ازيكم يا ولاد؟ عاملين ايه؟ انا بقالي فتره ما عملتش فيديوهات، بس النهارده حبيت اعمل فيديو وانا رايحه اعمل اول انترفيو ليا النهارده. اول انترفيو بعد فتره طويله انا ما كنتش بعمل فيها انترفيوهات ولا كنت بدور على شغل. ان شاء الله يبقى خير. وانا رايحه مدينه الشيخ زايد اعمل انترفيو هناك في شركه، وربنا يوفقني ويبقى خير. انا لسه تحت البيت بسخن العربيه، وهكمل بقى الفيديو لما اروح هناك، اوصل عند هايبر كده اعمل الفيديو. بس عموما يا رب اتوفق ويا رب اشتغل هناك باذن الله ويبقى خير عليا وتبقى فتحة خير. يعني بحاول ان انا انشط نفسي شويه، بحاول ان انا خلاص بقى كمكمت من كتر القعده، عايزه انزل، عايزه اشتغل زي الاول. يعني الواحد طول ما هو قاعد في البيت بصراحة هو ميت، مش حاسس بحاجة. طول ما انت قاعد في البيت ما بتختلطش بحد، ما بتتكلمش مع حد، ما بتشوفش ناس. بالذات الزمايل، يعني الصبح حد يصبح عليك، حد يقولك هنفطر ايه، طيب الشغل ده حصل معانا ايه. آه، حاجة تلهيك شغلك، اللي هو ان انت بتبقى مسؤول عن المسؤولية. عموما مهمة، المسؤولية عموما بتبقى مهمة، لكن الفضا والفراغ ده انا بسميه مرض او عيا. القعده من غير اي حاجه او من غير هدف كده في الحياه عيا صراحه. عشان كده مع ان انا يعني نفسيتي يعني مش كويسه، بس انا بحاول اطلع منها ان انا ارجع تاني للشغل، لان الشغل مهم بالنسبه لي، هو اللي كان بيديني حياه كده، بيديني روح. التعامل مع الناس والخروج عموما، ان انت يبقى ليك مواعيد تخرج فيها، ان انت يبقى ليك حاجه مسؤول عنها، حياتك. لكن القعده في البيت موت، موت. والحياه والقعده في البيت كمان بتخليك تفكر في اللي فات واللي جاي، طب والبلاوي القديمه، طب ومين بص عمل فيا ايه، ومين سوى فيا ايه. لا لا لا، مفيش حاجه تستاهل ان الواحد يحزن. الدنيا مش مستاهله، الدنيا ما تسواش الصراحه. فطول ما انت طول ما انت آه، بتفكر في القديم وبتفكر في الحاجة وفي البلاوي و... والتعب النفسي اللي احنا شفناه قبل كده، والناس الوحشة اللي عملت فينا مش عارفة ايه، ده كله بيجي عليك انت، مش بيجي على حد. يعني هو بيوجع لك قلبك ويوجع لك فكرك، وممكن تقعد تتخيل وممكن تقعد تحلم وممكن تقعد طول الليل مقهور وزعلان وبتعيط. طب ليه؟ ما حاجة خلصت خلاص، انتهت، حاجة راحت خلاص. البني ادم الوحش بيروح مع الذكرى الوحشه، والبني ادم الحلو بيفضل طول العمر معاك. ومش معنى ان حاجه حصلت وحشه نقعد بقى نندم يا لهوي يا لهوي. لا، مفيش حاجه تستاهل ان الواحد يعمل فيها كده ابدا. كل يوم جديد ربنا بيديهولنا، يعني بيبقى امل جديد في الحياه، امل جديد في الحياه. والحياة نفسها منحة، حتى بمساوئها منحة. منحة ان انت ترجع لربنا، منحة ان انت تصلي اكتر، منحة ان انت تدعي اكتر. مش منحة، مش محنة ان انت تقعد تلوم وتقول ليه حصل لي وليه، ليه يا ربي. فاستغفر الله العظيم. ان شاء الله بداية جديدة، ان شاء الله الشغل الجديد هيبقى بداية جديدة بالنسبة لي، وهيبقى فتحة خير بإذن الله. هقفل دلوقتي وافتح تاني عند الشيخ زايد. يلا see you soon. كده انا في الشيخ زايد، في روضة الشيخ زايد. تقريبا يعني خلصت الانترفيو، لسه نازلة. هو كان انترفيو طويل شوية. يعني طويل يعني، ما مشيتش على طول. قعدت شوية كتير، وقعدت شوية مع الاونر كتير. ان شاء الله خير. احنا اتفقنا، بس في حاجة انا كده ما كنتش موافقة عليها. فعموما الاونر قال لي افكر وارد عليه، فانا سوف افكر. سوف افكر. آه، هو السالاريز الايام دي بقت صعبة شوية. ارقام بقت قليلة بالنسبة للارقام اللي انا كنت باخدها زمان كمان.
ده زائد ان الايام دي الدنيا بقت اسعارها كتير، فبالتالي الواحد لما بيفكر في سالري بيفكر في سالري يكفيه. الانكم يبقى يعني على قد الاوت كم اللي هيجي، على قد اللي هتصرفه على الاقل، ما يكونش اقل اللي انت ممكن تحط عليه كمان علشان تعيش يعني. ولو ان الشغل مهم وقعدة البيت طبعا يعني ممكن تصرف اكتر كمان لو انت بتشتغل، لان قعدة البيت طول ما انت قاعد ليك طلبات بتسد بيها فراغ اللي انت عايش فيه. ولكن انا سوف افكر في هذا السالري يا ولاد، ولو ان من دلوقتي انا مش مبسوطة، يعني انا مش شايفة ان السالري ده يناسبني دلوقتي، ولكن انا محتاجة ان انا اخرج، محتاجة ان انا اتعامل مع ناس، محتاجة ان انا يبقى ليا مهام او ليا مسؤوليات. تعبت بقى من الانتخة، تعبت ان انا ما يبقاش ورايا حاجة. عايزة امشي رجلي واخرج، عايزة يبقى ليا حياتي وليا مهماتي وليا الحاجات اللي انا مسؤولة عنها، مسؤوليات بقى شوية، كفاية انتخ حاجات برضو تسند، مش بس فلوس، لا شخصيا نفسيا. انا محتاجة ان انا يبقى ليا عالم تاني غير عالم البيت، عالم القعدة في البيت. يعني ادعولي ان انا اشتغل، وان انا يبقى ليا كياني، وان شاء الله خير. وحشتوني. يلا see you soon، اراكم قريبا يا ولاد، باي باي.